الله بالخير. استاذ علي وياي؟ الله بالخير. نعم تفضل. بس عندي كلمتين وياك. اعتقد اني ثلاثة. ها هاي واحدة ضامها غاب يصير غير حكي. هاي شنو؟ ركز لي اكثر ركز لي. هذا طالب ممتحن عندي وراسب. ايه. انت ولي امره؟ اترجاك لا تدخلني بالدين، okay؟ غير امريكان. انت المسؤول عنه؟ اترجاك لا تدخلني بالسياسة، غير امريكان. شلون افهمه؟ انت قرايبه؟ انا اخوك كبير وبس عندي كلمة واحدة وياك. والله هذا اثنين. غير امريكان. ماخذ ثلاثة مرتبه، ما سويت لك شيء، عفتك. ما كاتب له احسنت يا بطل، ليش؟ شو اكتب له احسنت يا بطل؟ غير ماخذ 3 من 10. انا شو اللي علاقة؟ ناجح راسب ماخذ 3، ولد بالمنطقة مموت الشباب تموت، الواجب عليك انه انت تخليه يصير بطل. حبيبي اخوك مستواه زفت. انت سامع بعيون بغداد؟ جوهرة بغداد. اخويا معجزة بغداد، غير امريكان. حبيبي اخوك امتحن يوم الاحد، الاجوبة الكارثية اللي كتبها المفروض نسوي الاحد قدامي. اخويا اشطر طالب بالعشيره، انت سامع بيت كاشيه؟ لا. اخويا اكبر كاشيه بيهم، okay؟ غير امريكان. حبيبي احنا عندنا بالمنهج 9 دروس، اخوك طالع بال9. اخويا يطلع بال9 بال7 بال8، انت ملك علاقة، اني ولي امره واني حاسبه، okay؟ اخي اخوك راسب كل الدروس. اي حبيبي مو صوتك انت، الطلاب كلها راسبه يمك، واحد ماخذ 2، واحد ماخذ 3، واحد ماخذ 4، شنو منين جبت كل هاي الخرده؟ استاذ لو صار كوستر انت، بعدين ولا طالب ماخذ عندك خطر، شنو الموضوع؟ بخيل انت بخيل؟ حبيبي هذا مو بس تقصيري، هذا تقصيركم انتم همينه، انتم ما جاي تأدون دوركم بالبيت. استاذ والله العظيم دمر حياتي، شو اسوي لحتى ينجح؟ جقاير خليته يبطل. والنرجيله؟ ما قدرت استاذ، عمر له بيدي ما اقدر. والاجهزة الكهربائية؟ الاجهزة الكهربائية اشتريت له تليفون، اشتريت له iPad، اشتريت له لابتوب، حتى تكنيكه كنك له. حبيبي مو هذا النت هو اللي دا يدمره. غير امريكان استاذ، غير من الموضوع، بال5 الفجر لا في راسه ونايم. مو الدوام مالته راح يصير زفت بهالطريقة. لا استاذ ما اسمح لك، يجيني يقول لي اريد اغيب الاربعاء، ينضرب راشدين ينام، اقول له الخميس حتى تصير جمعه وسبت عندك 3 ايام. والله يا استاذ بهالطريقة هذه انا بعد ما اقدر اسوي له شيء، انا ما عندي حلول، انا ما اقدر احل قضية هذا الطالب. يمي الحلول يمي. شنو الحلول؟ الحلول الدوام يصير من 11 ل 12. ليش؟ ما يصير يقعد ب8 الصبح استاذ، هو نايم بال5، الله يخليك، ما خلي الله فوق عيونك. بعد شنو الحلول عندك؟ الاجتماعيات تلغي، هو الولد مو اجتماعي، الولد مو اجتماعي، شو اسوي له يعني؟ وبعد شنو المواد؟ الرياضيات تلغيها استاذ، انا شو اريد منه؟ اريد اعطيه شده بالمحل يحسبها، علموه هذا الشيء، اذا علمته بعد شو يسوي بالرياضيات؟ زين ما جبنا لك هذا الخراطر الالي يلغي الرياضيات يلغي، يروح. والعربي؟ العربي شنو العربي استاذ؟ الله يخليك، انت فد يوم واحد عرب له كلمة الله بالخير. انا عندي حل افضل. بقى انت لازم ما تبقى بالمدرسة، لا انت ولا اخوك الصغير. تعال انا عندي مخزن جوا، زين راح اربيك بيه انت واخوك، ماكو؟ واريحكم اثنيناتكم.